معاك بنيتي، والله ما نزيد ندير حاجة ونبقى عندك من غير كلامك. كيطلع ليا بزاف هاد الفيديو ديال هاد المراة اللي قتلها راجلها، وعلى ما اظن قتلها live، حيت كنظن باللي كان داير live في التيك توك. ولكن الموضوع ديالي انا ما كيهمنيش المراة او الراجل، كيهموني الناس اللي كيعلقوا والدريات ديال 2004، صحابات مسلسل سامحيني، اللي كيهضروا في التعليقات واللي كيسبوا، كيقولوا هذا شمكار غير شمكار. خاصك تعرفي يا اختي، في الاسلام كيرجم المرأة الخائنة حتى الموت، وكيرجم الرجل الخائن حتى الموت. اما بالنسبة للزاني والزانية، يعني اللي ما مزوجينش، فالحكم ديالهم هو 80 جلدة. يعني كونوا منطقيين نتوما، الجيل ديال 2004 و 2006 وجيل الالفينات بصفة عامة، يعني ما كتفهموش اشنا هو الحب، ما كتفهموش اشنا هي الغيره، ما كتفهموش اشنا هي الرجوله. يعني نتوما ولفتوا الذكور، يعني نتوما ولفتوا الذكور. كتزوجي بواحد الذكر، كتخونيه، كتجيبي الصديق ديالك، كتمشي مع الصديق ديالك للقهوه، يعني عندكم عادي، هو ما كيدير حتى شي حاجه. اما الجيل ديال التسعينات فهو الرجل كيبان من جيل الثمانينات، يعني الجيل ديال التسعينات والثمانينات واللور، هادوك الناس عندهم غيره، يعني عندهم هرمونات رجوليه زائده، فهمتي؟ وعندهم زائد واحد شوية في الدين ديال الاسلام، تفهمنا؟ يعني واخا تلقاه شمكار كيف كتقولوا، كيكمي وكيدير بزاف الحوايج، ولكن راه كيبقى مسلم، يعني عنده ديك غيره المسلمين. يعني لهذا فاش كتقولوا نتوما في التعليقات: شوفي اختي، لو بغيتي تزوجي ما تبقايش تختاري شمكار، زعما كتقولي ليها سيري اختاري واحد الوان. راه ماشي شمكار، راه المشكلة هو راجل وهي خانته. الله يرحمها، حنا ماشي ضدها، الله يرحمها ويرحم الجميع. ولكن خصكم تعرفوا يا بنات مسلسل سامحيني، راه الخيانة اخطر حاجه. تقدري تخوني راجل، راه بحال اللي ذبحتيه، راه انت براسك بحال اللي نضيتيه، يعني بحال اللي ذبحتيه. يعني بغيتي تخونيه، طلقي ليا من بنادم، فهمتي؟ ما عجبكش، طلقي منه وسيري، الله يسهل عليك. واخا بالنسبة حنا ما كنأيدوش هذا الرجل هذا، انا ما كنأيدوش لانه هو غلط. وانت يا خويا الراجل، واش انت كتضيع مستقبلك وحياتك على وحده حشرة خائنة بوزبال لا تساوي شيئا؟ طلق لي الزبل صاحبي، راه حنا في واحد الزمان راه عادي، طلق الزبل. علاش انت تقتلها؟ وطلق لي الزمر صاحبي وطلقها صافي، هادي ما صالحاش، حيد. عرفتي، راه درت هاد الفيديو على ديك الفقصه ديال دوك التعليقات، كتبانوا لي محاكين صاحبي ومزيرين وشمكار وكذا. يعني نتوما كتحلوا صاحبي، كتحلوا الفساد، يعني الفساد راه عادي، واللي هضر على راسو، يعني اللي هضر على راسو صافي داك راه شمكار. راه ماشي شمكار، راه عادي هادشي. راه في ايطاليا وراجل ما مسلم ما تلعبه، كينوض كيقتل مرتو. راه دائما كاين القتل في الطاليان، يعني بزاف، ديما راجل كتلقاه قاتل مرتو. علاش؟ على الخيانة الزوجيه. يعني هذه كتبقى غريزة الرجوله. يعني ما تبقاوش تقولوا ولا حكا راه هو شمكار، ما شمكار. فهو الفيديو السيدة معترفة وهو مريقل، يعني خلاها تعترفت، يعني حتى في الدين الاسلامي يعني راه معترفه، لانه في الاسلام كنحتاجوا الى اربعة شهود. يعني ماشي غادي تجي وغادي تقول مرتي خانتني، انا غادي نمشي نقتلها. ما عندكش حق تقتلها، عندك حق تقتل عند الحق يقتلها القانون، القانون يقتلها باربعة شهود، يعني خاصها تكون تثبتت عليها الجريمه. كنهضروا على الاسلام، فهمتيني؟ لا كاينين اربعة شهود شهدوا فيها واعترفت، ديك الساعة كيحكموا عليها بالرجم. وشنو غادي نقولوا في الاخير؟ الله يرحم هذيك المراة والله يرحم راجلها حتى هو، لانه مشى للحبس، يعني غرق، كسر راسو. ما كانش عليه يرتكب هذيك الجريمه، اللي كان عليه من الافضل يكون شدها متلبسه بداك الفيديو، داه للبوليس وصيفطها هي للحبس وطلقها وبقى هو على برا. ولكن الله يرحمه ويرحم الجميع، وهذا الشيء اللي قدرت نقول لكم.